السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا البنات، صباح الخير عليكم، صباح النور، صباح السرور. شوفوا لي على جو كي راه داير صباح الصباح. شتيوا طاحت بالليل، يعني كما كتحسيش بها حتى كتنوضي الصباح تلقاي الشتا. شتيوا طاحت بالليل، الجو رائع الصراحة، ولكن للاسف ما كيوالمش الجو ما كيوالمش هذا النهار فاش غاديه. كي دايرين نتوما بعدا؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ شوفوا لي هاد الخضوريه هذه صراحه زوينه منعشه هكا على الصباح. بغيت نوري لكم. شوفوا النعناعات ديالي. صباح الخير. نعناعات وقزبور والمعدنوس اللي راهم لهيه. المهم هاد الجو حنا ما بغاش كاع يسخن. نتوما كي داير الجو قيله في المغرب راه سخون. حنا ما بغاش كاع يسخن، كتخرج الشمس نهار يومين وكتعاود تجتيوا وكيتبدل الجو. البارح راه كانت الشميشه، وشوفوا اليوم الجو كيصبح. قلت لكم حذروا فزروا في راني غاديه انا اليوم ان شاء الله غنمشي للبحر ولا على شكل بحيره هي كبيره غير كيقولها البحر ممكن. المهم مازال ما مقررينش بالضبط، غنمشي غير انا وبنتي مع واحد الناس تعرفنا عليهم. يا ربي خلعني واحد القط كاين اللي خلعني كاع كنقول شنو داكشي. المهم عاد تعرفنا عليهم وغنمشيو ان شاء الله معاهم. راجلي خدام ما غيصلح ليش يمشي، فغنمشي غير انا وشاهود صافي. والمشكله للاسف الجو صباح بحال هكذا، ما عرفتش كيفاش غيدوز النهار. المهم هانتوما معايا، الا داز زوين هانتوما معايا، والا داز غيبقى هكاك الجو غزال غير ماشي ديال البحر الصراحه. هنا والو، الجو غير كيكون معتدل، ما كيجيش ديك الحراره اللي كتجي حتى في جهه موريال وهذا. لا هنايا والو. المهم دابا راني كنوجد شنو غندي، ما صراحه حيت تعلمت حتى لاخر لحظه حتى البارح في الليل، فغادي ندير غير صوبت غير كيكه البارح في الليل دوزتها. ودابا غنقطعها غير هكا شويه مع شويه ديال الحلوه، ونقدر نعمر واحد الكويس ديال الاتاي نديرو في الترموس نديه معايا وصافي. ماشي زعما شي حاجه كثيره لان نورمالمون غنمشيو حتى للجوج ونص ساعه بكري. يلا راني كنوجد دابا غادي نفطروا. ما حنا عاد غادي نفطروا صافي وغادي نخرجوا ان شاء الله وغنمشيو لهذا، نمشيو معاهم. المهم تشوفوا معنا النهار كيفاش غادي يدوز. غنوجد غير شي حاجه هكا للدراري الصغار هكا الا بغاو يبقاو يمشيو، شي تشيبس، شي تخربيق الحلوه وداكشي السقاطه ديالهم وصافي. شويه ديال الحلوه هكا مغربيه مع شويه ديال الكيكه وصافي. تخربيقات هكا نديهم معنا او صافي. وهذا مكان المهم ان نتمنى الخريجه تدوز زوينه مونسه. تعرفنا على واحد الناس سودانيين من الجنوب. تعرفنا عليهم غير صدفه، ومسكينه حتى هي نيت كانت قانطه وهذا، فبقات خدات قالت لي عطيني النمره وهذا، وبقات كتواصل معايا ديما. واليوم قالت لي باش نخرجوا اونصومبل. الساعه راجلي خدام ما يمكنش. فالمهم غادي نديروا واحد الخريجه زوينه اخرى حتى هي البحر. الا دازت هذه ان شاء الله مزيانه، اول مره غنخرج معاهم. الا دازت ان شاء الله مزيانه نتمنى دوز مزيانه. غنديروا خريجه واحده اخرى زوينه مع راجلي ان شاء الله فاش ما يكونش خدام. والمهم هانتوما معايا باش ما نطولش عليكم، غنمشي نوجد راسي باش ما نتعطلش ونتلاقاو من بعد. البنات صوبت هاد الكيكه بالليل غادي نقطعها نديرها هنا نديها معايا. هنا درت شويه فوق ديت بواطه، درت فيها شويه هكا ديال الحلوى الفقاس وهذا، شويه كوكيز شويه اوريو. غنزيد في هنايا شويه هكا ديال الكيك هنايا نقطعو. وهنايا جبت هادشي ديال السقاطه نصاوب واحد التشكيله شي شويه هكا، شي بواطه فيها هكا شويه ديال الشوكولاط وهاد التخربيق والحلوى هكا الوليدات وهاد الشيبس وهاد الذره وهاد التخربيق. المهم صافي. وغادي نقدر نعمر واحد البريري ديال اتاي نديرو في الترموس حتى هو نديه معايا صافي، لان غتكون غير خريجه هكا بالنهار يعني غير في العشيه. يعني دابا راه حتى الجوج ونص عاد غادي نمشيو ان شاء الله. يعني نورمالمون خصنا نكونوا رانا حنا مغديين، واخا انا مازال ما تغديتش غير فطرنا وصافي، غير غنفطروا زعما وصافي فوالا. ونشوفوا الخريجه كيفاش غدوز لان ما غاديش نتعطلوا بزاف. فديت غير هكا شويه اللي غنشرب مع اتاي وصافي. المهم دابا نخليكم ونمشي نستعد نلبس لبنتي واللباس الى غير ذلك. فوالا البنات، هنا بغيت نشارك معكم هاد التريكو من المشتريات ديال شين. قلت لكم غنوري لكم ملبوس ونسيت، فملي اول مره لبستو قلت نشاركو معكم. كما كتشوفوا واسع ومستور، مشكلته الوحيده هو يديه اللي جايين واسعين، اما هو في اللبس مريح واخا جاني كبير عليا، ولكن مريح صراحه في اللبس ديالو. فوالا كان هذا هو التريكو. حنا وجدنا هي شهوده تكلمي. السلام عليكم.
دوري نشوف الشكاره ديالك. هاي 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 هاي. فين غادي يا الشاهد؟ البحر. البحر. شوفوا لي البحر في الشتي واش حتى كتنقط. عارف هذا الجو كي داير. ولكن الحمد لله المهم هو المشاركه، هو خارجين ان شاء الله. المهم صراحه الجو غير ديال المشي رائع، ديال الخروج تخرجي تمشي، ولكن البحر ما كنظنش. المهم نديروا لهم خطره، حشمت نقول لهم لا، ملي لقيت الجو هكا داكشي حشمت نقول لهم خليهم مره اخرى، فقلت مادام مصرين المهم نمشيو معاهم وصافي. حنا كنتسناو على البنات، حنا وصلنا واحد المنظر رائع هنا في البحيره. ايوا واحد البحيره، واحد المنظر ما شهيتكم فيه، غزال. جينا لهاد البحيره. شوف من هنا المراكب في البحر. Uncle, I wish I should have boat. Boat. Where? I'm crashing boat. شاهد طب فين غادية؟ شهد شهد لايك هاني تاع شهد عسل. شهد بالعربي. تعرف خلية النحل؟ البيضاء. الشهد هذا اللي بيحطوا فيه العسل. ايوه الشهد. بتقول شهد؟ بقول عسلية. ايوه. واو ما اعرفش اسم الشهد. قال لك شنو هو هذا الشهد؟ يكون منظر هائل. ايوه واو ما شاء الله. قال لك الى في شهر 7 و8 الى ما جيتيش 3 الصباح ما تلقى فين تجلس، هنا كلشي عامر. شوفوا هنا كاينين فين يجلسوا الناس هكذا اللي بغا ياكل الماكله وداك الشيء. صراحه الجو رائع، وهنايا الماء بحال زي البحر. والله شوفوا ما في حد بيبان لك خدو بعيد، وامواج في امواج زي البحر سبحان الله. يعني جو هائل ما شاء الله، رغم ان الغيام شفتوا السماء سودة كده في غمام وكده. انا كنتكلم معكم فعلا. خاف الغيام وهذا. الجو رائع روعة. شاهد مبسوطة واخا الولاد كبر منها، ولكن المهم بعدا لاقيه معنا تلعب. هنايا الاضاءة جاية منعكسة كيبان لكم بحال الغروب. الجو رائع صراحة. يا سلام على منظر. ايوه كثير. نعم ايوه ده السفينه بتاع اسمها البشيل، مش ركاب لا. السفينه بشيل الشاحنات عويات. ايوه العويات، بتعرف العويات؟ لا كونتينر زي دي. الكونتينر. ايوه دول هم. في وايد وما بتجي ناس كتير، مرات تلقاهم من 20 10. مرات لو بيجي مصدام كتير 5 6 7. واو ما شاء And الله. where are they? They're gone. Busy. They're busy. A busy day. شايف الصورة دي مكتوبة؟
الكلب الكلب ممنوع، ما ممنوع ما في في كلب هنا. كلب. وصلنا هنايا، شو هذيك السفينه اللي لهيه، وصلنا هنايا للمدينه ديال كيتيمات، قريبه لينا غير شويه، واحد 45 دقيقه هكا ديال الطريق، ما كاملاش كاع ولا 40 دقيقه، اكيد تقدر تجي ليها حتى بالباص. الصراحه الجو رائع هنا في بلاصه الميناء، هنا فاش كاينين هاد السفن اللي كيديو السلعه وداكشي السفن الكبار. وقال لي السيد اللي معنا بانه هاد البلاصه يعني اكبر فيها شركات، وهذا اكبر مشروع في شمال امريكا موجود هنايا ديال الغاز الطبيعي. وكذلك كاين في شركات، كنساو كنخربق في الكلام، كاين شركات ديال هذا ديال ديال هذا المناجم، وهنايا بلاصه الميناء هنا غزال المنظر صراحه رائع. صراحه كانت الخريجه موفقه الحمد لله، يعني ما ندمناش على الخريجه. والجو بقات الشتيوه والجو مساعد. شوفوا الغيام غير هنايا نشدو بيدينا غير هنايا كيتمشى، ولكن صراحه الجو هائل. انا نوري لكم نقرب لكم هذيك السفينه اللي كاينه لهي، اجي الشاهد كبيره مره. وقال لي الا زدنا لواحد مدينه اخرى سميتها بلانس روبرت، فيها قال لك سفينات فيها 12 طابق، سفينه فيها حتى 12 طابق. ما عرفتش هذيك واش عماره ولا سفينه، ما شاء الله. انا حاولت نقربها لكم، هي هذيك السفينه راه بعيده، قربتها لكم. صراحه الجو رائع، الجو هائل. الناس كيفاش تفزقوا ليا قادرين. شوفوا عرفتوا المنظر في الواقع احسن بكثير من الصور ما عطاوهمش، صرت انا الغياب وكيبان العكس ديال الضوء هكا، ما كيبانش داكشي بوضوح كما كيبان لينا حنا هنايا في الواقع. ولكن المهم استمتعوا معايا. انا طلعت في هذا كاين الشجر بحال هكا، وانا طالعه الفوق خايفه نجي على وجهي. اوكي كتضرب بيبي شارك، تضرب يعني بيبي شارك. لا كبيره عندك تجيب شاهد، عندك تجيبي افرش شي واحد. اوكي البنات، هنا جيت معاهم للدار مع الناس اللي انا معاهم، وهنايا بغات تصاوب الفول المصري. عملت هنا درت هنايا واحد البصله قطعتهم بجوج بصلات، وجبت هذا كيتباع هكا جاهز، يعني جاهز هذا جاهز. يلا ممكن تحطوا يعني عشان تغسلوا. ايوه عشان العيوب حقه يمرق، عشان هنا العيوب حقتها يمرق. هتغسلوا كويس، بعدين نشوف شنو غادي تغسلوا. هنايا هاد البصله غادي ديرها في مقله هنايا، وغتقليها في الزيت كتشحروا مزيان في الزيت، ونشوفوا شنو غدير اخر. البن السوداني هذا بن سوداني، هو اللي بيعملوا به القهوه. بيعملوا به القهوه البن السوداني. بس اخضر ولا كيف لونه؟ اخضر يا اخضر البن اخضر. ايوه. وهذه زلابيه هذه زلابيه. شوفوا زي بحال السفنج اللي كنديرو حنايا، اللي كتقلى في الزيت، وهما ملي كيبغيو يحطوها شفتهم كيرميو عليها سكر كذا. هذه زلابيه. حطي بصل عشان
غادي تحط البصله باش تشحر. خليها مزيان، يمكن من بعد غتضيف ليها الفول. حطيتي بهارات؟ تستعملي بهارات؟ يا اول ما نقلب ايوه. شو البهارات اللي تستعملي؟ ملح. ملح اه يا شمر شمر. يا ايوه. حبة فلاوة، الملحة وحبة فلاوة. ايوه. ايش تاني؟ بعدين نحط هنا نحط الفول ملح وشمر بس. يا ملح وشمر. يا والماجي بعد يتقلى تحط الملحة وحبة فلاوة صافي. يا يلا تحط الماجي وتحط هذا كنور ديال الدجاج. يا عندنا في السودان ايوه. والملح ايوه. هذه بخور. صدق نشم ريحته. هذه بخور هي اللي هي اللي كتصوبها. هذه البخور هذه اسمها صندل. كيف تسويها؟ صندل. كيف تسويها؟ انا بحط فوق حمرة، بحط فوق ريحة مستك. ريحته حلوه. يلا ريحه حلوه. بعدين تورينا الطريقه. اوكي كويس ان شاء الله. يا هذه تعمل بخور هنا، وغدي البخور هنايا، وقالت لي هي اللي كتصوبها. مثل يرى كانت تخربق في الهضره كان فراسك. دي بخور ثانيه. هذه واحد البخور واحد اخر. عرفت الريحه هذه، كنت بشمها في بخور في السعوديه. هذه ايش اسمها؟ بخور ده الكبريت. الكبريت. يا تحطينها تاخدين العواد وكذا. يا تسوي حبة سكر وتحطي صندل ومحلب، وتاني تحطي يا المسك. المسك. يا يلا تحطي العريا فوق. اوكي. يلا المهم بعد مرات نوريكم الطريقه. دي الفحمة. هذا فحم فحم سبيسيال يعني خاص. يا الفحم بتاع البلد دي، يعني ما حق البلد، ما حق السودان. حق السودان هذا؟ لا لا ده حق البلد. هنا. نعم. انا بدور عليه ما لقيته. اللي بيعملوها في الشيشه يا لا لا حق الشيشة بقى تشرب الشيشة. لا عايزاه للبخور. أيوة. لا يلا يلطف. لا ما بشرب شيشه الحمد لله. لا بس هذه انا في فحم البخور دم. بديكي لا هنا على الكتف. عندي هنا وريك. هنايا بعد ما تقلات مزيان حطيت حك ديال المطيشه، زدت عليها هنايا. تقلات البصله مزيان. نطلع بنا هاد المقله. لازم مويه. طفت الشمر. الملحة ديجا درتها ودرت الحك المطيشة. حتضيفين الشمر ولا كنور؟ غتضيف دابا كنور ضروري هذا. نار صافي. تحضرين الفول الحين صح؟ وغادي تزيد دابا الفول. غتخلط ترمينا ضغط الفول. لو ما كان في فول جاهز يعني تسلقيه يعني تحطيه في المويه وكذا. يعني الا ما كانش الفول جاهز كتسلقوه بوحدو. اللونة اللون لسه بنجد. ايوه بنجد حبة. يعني قلت غتخليه غير ياخذ اللون. هنا يشيل هنا حبة. ايوه يلا زي ما انت تشوفي صافي يكون جاهز للاكل. كذا زي ما انت تشوفي موية بسيطة. تاخذ حبة مويه كذا يعني شوية ديال الماء. جهد واحد الكاس. جهد نص كاس ديال الماء. شفتوا غير شوية باش يتخلط يطيب فيه. راه طايب طايب ديجا الفول، غير المهم باش ياخذ غير اللون وتخسر. المهم
المهم يطيب تزيدي ياخذ المذاق ديال هادشي اللي درت هنايا. بعد شحال تحطين فيه؟ درنا سال البن البن يا تحمريه يا ايه. حتاخذ البن القهوه يعني السودانيه خدات مقله غادي تحطها فيها باش تقليها. دي باش تاع القهوه. اوكي هنا حطيت البن ايوا الشهد مش طيحيني ما تسوي صافي جمعيه. هنا غادي يولي تيولي كحل ودي قرنفل وهنايا درت الماء ودرت فيه القرنفل الماء فيه القرنفل وهذا غتحمر تيرجع كحل بحال وريني هذا ما كنصورش لين يصير كذا زي كذا يصير اسود هاد الماء درت القرنفل حتى غلا مزيان وضفت الزنجبيل طازج والزنجبيل غبره بودره ريحته طالعه وغتضيفي عليه البن صح؟ من بعد غتضيف البن عليه هنايا صافي. هذا راه جاهز يصايب يمكن غير تسخنوا. هذا جا صراحه جا بنين ذقته نوريكم داك اللقيم ديال المغاربه صراحه جا بنين. المهم حوريكم من بعد غادي نوريكم شنو هو رجع كحل هكذا كيتحمر كيرجع هكا اسود. من بعد حطيتو في التبصيل باش يبرد وجدت هنا الفناجه في الطاسه هنايا باش غطاو القهوه ديالها. جابت الجبنه الفيتا هاد الجبنه غادي ديرها في قالت لك في الفول هاهي غتقطعها في الفول كتجي تاكلي سلطه زوينه. في هاد السلطه صوبت هاد السلطه ديال الخيار مع مطيشه والبصله القصبيه اذا كدير ليها الليمون هذا. القهوه هي تحمرات صافي خديتو طحنت هاد القهوه طحنتها هنايا وضفت جوج معالق هنايا وهو كيغلي حركته من المعلقه هو كيفيد هنايا صافي كتخليه حتى كيغلي. المهم القهوه العربي كما وريت لكم شدتها حمراتها وطحناتها ودرت هنايا الماء كيغلي مع شويه ديال القرنفل وضفت عليهم شويه من بعد ما غلاو ضفت عليهم الزنجبيل طازج ها هو هذا مقطع طريفات مع زنجبيل بودره ومن بعد رمات عليهم القهوه وصافي كتخليهم كيغليو هكذا. فوالا هنا مسكينه درت هنايا هذا الفول اللي شاركت معكم يعني البصله شحرتها مزيان ورمات عليه شويه الملحه ومن بعد رمات عليها كنور بودره ومن بعد رمات الفول ودرت شويه ديال شنو اخر والله نسيت نشوف الفيديو. المهم بقات كتحركهم ولا صوص طوماط الحك ديال المطيشه صافي بقات كتحركهم حتى طابو. وهذا كيكون جاهز كتغسلو مزيان هذا الفول داكشي ما كاينش جاهز كطيبيه. هنا سلطه عاديه وهنايا درت البيض مقلي صافي. وهنا هذا قلت لك كيديروه مع الفول والطعميه عندها جاهزه يعني غير كتسخن فيها الطعميه نشاركها معكم بالعدس كتورينا الطريقه ديالها هي من بعد. المهم ان شاء الله من بعد غنبقى نشارك معكم هذه الطعميه بالعدس يا عدس يا اش تسوي فيها عدس بس كاميره وتقليها بس يا اوكي مره ثانيه تسويها ونصورها فيديو اوكي نوريكم كيفاش كيديروها هاد القهوه. قالت حاجه ثانيه قالت لك ان هذه هي اللي خاصه بالقهوه ضروري كيخوي فيها القهوه هنايا كتكون محطوطه على هذه ضروري هي اللي كيخوي فيها القهوه باش كيخويو منها فهمتوا. المهم دابا القهوه وجدت غادي تخويها هنايا يعني ضروري كيحطوها في هذه. شو اسم هذه؟ جبنه يا قله يعني جبنه يعني قلنا. الله نشارك معكم هادشي بالتفصيل لان راني ما عارفاش الفيديو غادي يجي طويل ما عرفتش كيفاش غادي ندير ليه. والمهم نخليكم غادي ناكلوا ونبقينا غادي تكون هذه نهايه الفيديو. نخليكم ان شاء الله في امان الله تنتلاقاو في فيديو جديد مازال ما يتشاف غير ما بغيتش نطول عليكم اكثر لان ديجا غيكون الفيديو طويل. فنخليكم في امان الله تنتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد فبسلامه عليكم.